هذا الراجل اجرح صبعه وحطها في الوذن تاع صاحبه باش يخرج منه واحد الثعبان ثم صغير دخلوا في راسه، parce que دوك الثعابين يموتوا على الدم، يبغوا الدم بزاف. هذا القائد تاعهم، وقال لهم اي واحد يخاف من الثعابين نرميه في النهر باش يموت. وهنا خوتي كانوا يحوسوا يقتلوا اكبر ثعبان ويدوا الدم ويدوا السم تاعو باش يبيعوه ملايين الدولارات. ايه، المهم نحكي لكم القصه. هذا خوتي واش بدا يديرهم؟ بدا يدير لهم خوتي في الاختبارات، مرة مرة ويجيب 100 ثعبان ويحطوا عند رجليهم ويشوف شكون اللي يخاف وشكون ما يخافش. مع العلم انه الثعبان الكبير خوتي العزاز اذا تلاقاو به غادي يقتلهم كاع، ولكن هذا كان القائد تاعهم وكان يحوس كيفاش يقتل هذاك الثعبان الكبير. من كانوا في الغابة يتمشاو، كان يمشي هو الاول هما مورا. خوتي هذاك الثعبان الكبير شافهم نهار اللي كانوا جايين، بدا خوتي مرة مرة ويحكم من هذوك الخوافين ويقتل فيهم بالواحد بالواحد. المهم هذاك القائد ما قتلوش parce que كان ذكي بزاف. خويا ولا اختي، انت لو كان هذا القائد قال لك تروح معنا ونعطي لك 100 مليون بصح ما تخافش الثعابين، est-ce que تروح معاه الغابة وتقتلوا؟